السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة صماد تيفي مع مسلسل الواد. الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنجيب لكم واحد الحلقه متميزه في مسلسل الوعد، غادي تعجبكم بزاف وكلكم كتسناوها بفارغ الصبر. غادي نشوفوا اليوم كيفاش نسرين غتسترجع البصر ديالها وغتكتشف بنفسها الخيانه ديال اختها وتشوف بعينها كاع التصرفات القبيحه اللي كدير كنوز قدام نسرين حيت عارفاها ما كتشوفش. دونك هادشي غادي نشوفوه بالتفاصيل في هاد الحلقه وغتكون جد متميزه. خليكم معايا حتى لاخر الفيديو. كنبداو الحلقه ديالنا مع كنوز بينوها في الغرفه ديالها كتوجد راسها. هانتوما كتشوفوا معايا هادشي في الصور. جالسه كتقاد المكياج في وجهها وكتعمل بارفان، وكتشوفوا كذلك انها لابسه نويزات وبنوار ديال النعاس، يعني شي حاجه اللي هي مثيره وما خصهاش نورمالمون تبان بها قدام كاميرا. هادشي كله كديرو وكتوجد راسها باش تمشي لعندو وتحاول تغريه. ملي كانت كتوجد راسها كتشوف راسها في المرايه وكتهضر غير بوحدها، جالسه كتقول كمال غادي يكون ليا وانا اللي غادي نربح ماشي نسرين، انا اللي غادي نفوز بالقلب ديالك، حيت ملي غتشوفني بهذا الشكل اكيد غادي نعجبك وغادي نبان لك حسن من اختي بزاف. صافي خليناها هكذا جالسه كتحلم قدام المرايه وكتفكر كيفاش غادي دير تمشي لعند كمال وتهضر معاه وتحاول تثير الانتباه ديالو هي بداك الشكل. غادي ندوزو دابا لعند كمال بينوه في الغرفه ديالو خدام كيقرا بعض التحاليل ديال نسرين. كان عوال يديها لبرلين باش تعمل العمليه على عينيها وتشافى، وهنايا كان كيشوف التحاليل ديالها ولو دوسيي ميديكال كامل. غندوزو دابا عند نسرين بينوها حتى هي في الغرفه ديالها كانت متكيه. واحد الساعه راسها بدا كيحرقها كيف كتشوفوا معايا. شدات راسها وكان فيها واحد الحرق قوي بزاف وبقات مزيره على راسها وعلى عينيها حتى عينيها كانوا كيضروها. واحد الساعه ناضت من البلاصه وبقات تقول يا ربي السلامه شنو هاد الحريق هذا. شدات عينيها كيف كتشوفوا في الصور وبقات باركه عليهم وكتقول يا ربي شنو خاصني ندير باش نتهنى من هاد الصداع. ملي ما بغاش يمشي لها الحريق من عينيها ناضت بغات تمشي تاخد شي دواء باش ترتاح ويتحيد ليها داك الحريق. وملي زولات يديها على عينيها لاحظت انها كتشوف شي خيالات وكتشوف يعني التشاش قدامها. نسرين كانت ردة الفعل ديالها غريبه وحست بواحد الاحساس شي شكل، بدات كتبتسم وخايفه وداكشي مخلط وبقات كتقول شنو هادشي، واش انا غنبقى نشوف ولا كيفاش. وبقوه الخلعه والصدمه مشات شعلات الضو باش تعرف راسها فعلا واش كتشوف شي حاجه ولا لا. فاش شعلات الضوء بان ليها الضوء في عينيها وعاودت باش تاكد طفاتو ولا شعلاتو، وهنايا تاكدت 100% انها بدات كتشوف. وكانت واحد الفرحه وواحد الاحساس غريب جدا، يعني صراحه جد مؤثر. وخا عارفين هادشي كله غير تمثيل، ولكن بصح يعني الانسان اللي بحال هكا وفي هذا الوضع هذا يلقى راسو كيشوف غتكون واحد الفرحه كبيره وواحد الاحساس جميل بزاف. من بعد ناضت وبدات كتقول لراسها واش انا كنحلم ولا هادشي بصح. شويه مشات حدا النقاصه ديال الضو بدات كطفي فيه وتشعل كطفي وكتشعل وكتشوف التريه واش بصح مازال كتشوف هذاك الضو ولا كانت غير كتحلم، وتتقول مع راسها واش انا في حلم ولا في علم، لا ما يمكنش هادشي راه حقيقه. من بعد بينوا لينا الشريره ديال كنوز. هانتوما كتشوفوا جايه في الكولوار وغاديه في الاتجاه ديال غرفه كامل. جات لعندو باش تنفذ هذاك الشيء اللي عندها في دماغها وتحاول تغري السيد كيف ما شرحت لكم في الاول. في نفس الوقت بينو نسرين اكيد اول واحد غتفكر فيه باش تبارطاجي مع هذا الخبر هو كمال. قالت ضروري خاصني نمشي عند كمال نقولها له باش يفرح، اكيد غادي يفرح وغادي يستغرب بزاف. ومني خرجت من الغرفه ديالها كتصدم ملي كتشوف اختها في ديك الحاله مزوقه بحال هكاك بحال الطارجه وواقفه قدام المرايه. كاينه واحد المرايه تما في الكولواق صغيره جالسه كتشوف فيها راسها وكتقاد شعرها وكتضحك قدام المرايه كتشوف واش راها جات زوينه ولا ما جاتش زوينه، واش خاصها شي حاجه مازال خاصها تقادها. المهم جالسه كتقاد قدام المرايه. هانتوما كتشوفوا هادشي. نسرين تصدمت بزاف ملي شافت هاد المنظر وبقات كتسنى تشوف شنو غادي دير كنوز من بعد. ومن طبيعه الحال هادشي كله وقع بلا ما تنتبه كنوز للوجود ديال اختها نسرين او لا ترد البال انها كاينه تما. صافي كنوز حلات الباب ودخلات بلا ما تدق بلا حتى شي حاجه. نسرين كانت كتشوف هادشي بعينيها ما صدقاتش، كانت خايفه وكانت مخلوعه بزاف. اخر حاجه كانت كتوقعها ان كمال وكنوز يكونوا كيخونوها. المهم هي لحد الان مازال ما فهماش الموضوع شنو هو بالضبط. كتشوف السيده داخله للغرفه بلا ما تدق اكيد غتشك حتى في كمال. كنوز بينهم ملي دخلت لعند كمال ما لقاتوش في الغرفه ديالو كيف كتشوفوا. كانت صدمه قويه ليها حتى هي، قالت فين مشى هذا علاش ما كاينش هنايا. ما عجبهاش الحال فاش ما لقاتوش. المهم خرجت في البلاصه. نسرين كانت واقفه مازال تما جالسه كتشوف.
فاش خرجت هي ولقات نسرين في وجهها تفاجأت وتخلعت بزاف، بقات غير مبهوطة فيها وحالة فمها. ونسرين حتى هي كانت متفاجئة وأصلا كانوا الأفكار ديالها مشوشة، ودارت نفسها بحال ما كتشوفش نيت، يعني بقات ساكتة ما قالتش ليها راني كنشوف ولا ما كنشوفش، بقات غير واقفة في بلاصتها. الاخرى حزت لعندها وبقات كتفتف في الهضره، قالت لها جيت لعند كمال بغيت اسمحي لي جيت عند السيد كمال نسولو على شي حاجه. نسرين بقات غير ساكته وكتشوف فيها وهي تقول لها راه ما لقيتوش في الغرفه ديالو. نسرين قالت لها ما كاينش كمال في بلاصتو، قالت لها لا. المهم قالت لها بلاتي نمشي معاك ندخلك البيت ديالك. وتما جا كمال وتلاقاهم في الكولوار، بقى تيشوف فيهم، تفاجأ ديجا هذيك التعريجه كيفاش لابسه بديك الطريقه وكيفاش دايره داك قوه المكياج. وفي الاخر ما داهاش فيها، قال نسرين شنو كديري هنا مازال ما نعستيش؟ قالت له لا مازال. قال لها صافي انا غادي ندخلها الغرفه ديالها غير سيري نتيا. وهي بقات واقفه تما مبلوكي وجالسه كتشوف، ما عجبهاش الحال، ضاعت ليها الخطه ديالها وفشلت، ما دات لا حق لا باطل من السيد، غير حطات عليه الباطل وصافي. المهم كمال دخل نسرين الغرفه ديالها وهي كانت غضبانه بزاف وطالع عليها الدم، ما فاهماش بالضبط شنو واقع. وملي دخلت جلست في بلاصتها ودارت نفسها بحال عيانه وباغا تنعس. وكمال حط ليها الماء حداها، قال لها انا غنمشي ناخذ الماء لراسي ماشي مشكل. قال لها مالك كيشتك ماشي هي هذيك، ياك ما كتفكري في الموضوع ديال برلين، دابا نساي كلشي وارتاحي وحاولي تنعسي مزيان، غدا تابعك نهار طويل. وهي تقول ليه لا ما مالي والو غير عيانه في الحقيقه. واحد الساعه قالت له انا بغات تعترف له بالحقيقه وتقول له راها كتشوف، ولكن فكرات مزيان وترددات وقالت لا خليني حتى نشوف. قالت ليه انا بغيت نعس وصافي راني عيانه. قال لها واخا انا غادي نخليك ترتاحي. باسها وطفى عليها الضو وغطاها ومشى في حالته. منين خرج هي ولات ناضت وجلست في بلاصتها، يعني ما كان فيها لا نعاس لا والو، كانت باغيه غير تهنى منه يخرج باش تجلس تفكر في هذاك الشيء اللي شافت عينيها. من بعد بينو كمال دخل الغرفه ديالو حتى هو ما كانش مرتاح، ما كانش مطمئن، وبقى جالس كيفكر مزيان وكيشوف شنو غادي يدير. وهنايا رجعوا لينا عند كونوز، دخلت للغرفه ديالها وزولت داكشي اللي كانت لابسه، رجعت لبست غير بيجامتها عاديه وبدات كتضرب في راسها وتعصبات بزاف. قالت انا راني حمقى ما قادة ندير حتى شي حاجه، هذه المره الثانيه اللي كنفلت حاجه بحال هذه، عاوتاني ما قديتش نديرها، عاوتاني ما قديتش نديرها. المهم جالسه كتلوم راسها لانها ما نجحتش في الخطه ديالها وفشلت فيها مجددا. بدات كتقول هادشي كله وقع بسبب ديك اللفعه ديال نسرين. اختها كتعيط ليها اللفعه وهزات له ساده وعداتها وبدات كتغوت فيها، فريمون دايره كيشي مجنونه، دايره كيشي حمقى، ماشي طبيعيه نهائيا لا هي لا تصرفاتها. وبدات كتفكر واش الا مشات نسرين لبرلين غادي ترجع معافاه ومشافيه وما فيها حتى شي حاجه وغتولي تشوف بعينيها. بدات كتقول لا ما يمكنش، هادشي مستحيل، الا رجعت كتشوف انا غادي ننتهي وغادي نتحطم، صافي ما يمكنلياش نكمل في الخطه ديالي. غندوزو عاود عند نسرين، مازال غير كتفكر تتقول كيفاش هادشي ممكن يوقع، ياك هي اختي كيفاش دير ليا حاجه بحال هادي. وبدات كتذكر بعض الامور اللي وقعوا في الحلقات السابقه، وعاد فهمت ان كونوز دائما كانت كتحاول تاخذ منها كمال وكانت كتحاول تسلط عليه. صافي هنا بينوا لينا كمال جالس في الغرفه ديالو ما جاهش النعاس وتيفكر واش يمشي لعند نسرين يعترف ليها بسوء الاخلاق ديال اختها ولا لا، حيت كمال غيكتشف في الحلقات اللي قبل من هذه الحلقه ان كونوز كتحاول يعني تسلط عليه وكتحاول تغريه باش دير معها علاقه، وعارفها انها كتبغيه بزاف ولا المهم عارفه راسو كيعجبها شي حاجه بحال هكا. فقرر باش يمشي لعند نسرين ويخبرها بالحقيقه. قال مع راسو خاصني ضروري نعلمها باش حتى هي تعرف الحقيقه ديال الاخت ديالها وتخليها تمشي علينا من هاد الدار. هو خارج من الغرفه ديالو، هي بينوها حتى هي خارجه من الغرفه ديالها، كانت ماشيه لعند كمال تصالحوا انها كتشوف بعينيها وتهضر معاه في هذا الموضوع. تلاقاو بجوج بهم في الكولوار حدا الغرف ديالهم وشي بقى كيشوف شي. المهم كمال قال لها فين غاديه واش ما نعستيش؟ قالت له لا ما قدرتش نعس ما جانيش النعاس. وقالت ليه انت؟ قال لها لا ميم شوز انا ما قدرتش نعس ما جانيش النعاس. هي كتهضر في خاطرها في نفسها بلا ما يسمعها وكمال كذلك. هو تيقول في خاطرو ما نقدرش نصالحك بهذه الحقيقه للاسف، حيت اكيد غادي تصدمي في اختك وانت دابا تابعك العمليه ما كاين علاش نبرز لك مخك بهاد الامور. وهي عاود بقات تقول في خاطرها كنت جايه نقول لك الحقيقه ونقول لك انني وليت تنشوف، ولكن سمح لي ما نقدر نقول حتى شي حاجه دابا حتى نعرف الحقيقه ونعرف شنو واقع بالضبط. قالت ليه صافي انا غنرجع نعس غادي نحاول مره اخرى. هو قال لها لا ميم شوز، قال لها تصبحي على خير ودخلوا كل واحد فيهم دخل الغرفه ديالو. نسرين منين رجعت لبلاصتها بدات كتذكر بعض الامور اللي دارت ليها اختها، ودابا عاد فهمات هداكشي اللي كانت كتسمع وداكشي اللي كانت كتعاود ليها. فكرت واحد النهار جاو عندهم ضيوف ديال كمال وكونوز قدمت لهم نفسها انها هي الزوجه ديال كمال ونسرين هي الاخت ديالها.
وتفكرات كذلك لما شافت كونوس في الكولوار لابسه بداك الشكل ودايره داك قوه المكياج وغاديه الغرفه ديال كمال في داك الليل. وتذكرت عاود كمال شحال من مره قال ليها كونوس وماما خاصهم يمشيو بحالهم. هو كمان يحس بكونوس كتقرب منه وباغياه، واعترفت له بالحب ديالها واحد النهار. ديك الساعه هو كان كيحاول يجري عليهم من الدار، ولكن نسرين ما بغاش، من طبيعه الحال ما غتبغيش، حيت بالنسبه ليها هذيك اختها والام ديالها ما كانتش عارفاها شنو كدير من ورا ظهرها. المهم دازت هذيك الليله وجا نهار جديد وبينوا لينا الصباح. بينوا نسرين هي الاولى فاقت وخرجت للجرده كتامل في الطبيعه ديال سيدي ربي. عجبها الحال بزاف، شحال هادي ما شافت هذوك الالوان الخضراء ديال الشجر وديال النباتات. المهم جلسات مستمتعه بهذاك المنظر الزوين. ما عليها ما بها حتى جات لعندها كونوس. كونوس تفاجات منين شافت نسرين تما في داك الصباح. قالت لها نسرين فقتي بكري، مالكي ما جاكش الناس ولا شنو؟ ياك ما مخلوعه حيت غادي تمشي لبرلين. وبدات كتضحك معاها وقالت لها ان شاء الله غادي تمشي وترجعي على خير وبخير وترجعي بعينيك كيشوفوا وهكا غادي يعجبك الحال. قلت لها غير ما تخلعيش وما تفكري في حتى شي حاجه. صافي نسرين غير كتسمع ليها وساكته ما كتجاوبهاش نهائيا، ما كتقول ليها حتى شي حاجه. شويه ناضت من بلاصتها قالت لها فين بغيتي تمشي؟ هي تقول لها نسرين غنمشي نوجد الفطائر لويصال حيت كيعجبوها بزاف وبغيت نوجدهم ليها الفطور. تعجبت فيها مزيان. كونوس بقات غير كتشوف هي تقول لها نمشي نعاونك. قالت لها واخا ماشي مشكل، ومشات هي وياها للمطبخ. وكيف كتشوفوا هنا فريمون كانت صدمه قويه وكتر وكتر زعما بالنسبه لنسرين، حيت فريمون شافت اختها شنو كتسوى وعرفتها على حقيقتها وشافتها شنو كانت كدير ليها من شحال هادي. بقات واقفه معاها في الكوزينه على اساس كتعاونها، ونسرين كتقول لها مدي لي هادي مدي لي هادي. المهم وصلت للحليب قالت لها عطيني كاس ديال الحليب. كيف كتشوفوا معايا في الصور كونوس خوات ليها الكاس ديال الحليب وزادت خوات من القرعه. هادشي كله نسرين دابا كانت كتشوفو بعويناتها بجوج بيهم. المهم كونوس ما دات ما جابت، مازال كدير هادوك لي كريماس بوجهها وكتضحك على اختها غير بالحس وكدير ما بغات. من بعد عاود نسرين وصلت للطحين قالت لها عافاك ديري ليا قده وقده ديال الطحين وقيله 6 ولا 7 ديال المعلقات. والاخرى دارت ليها المعلقات واحد الوقيته حبسات ما بقاتش كتخوي الطحين وبدات وكملت الحساب ديالها. يعني في بلاصه ما دير لها 7 المعالق دارت ليها غير 3 باش يجي هذيك الشيء جاري وحالته حاله وما يصدقش ليها. وحتى هاد القضيه شافتها نسرين هانتوما كتشوفوا كانت فريمون مصدومه، كانت غير سكت ليها القلب حيت ما كانتش كتوقع نهائيا هذا الشيء من اختها. واخر حاجه في هذه الفطائر ولا لي كريب قالت لها عطيني كاس ديال الزيت. الاخرى مشات خوات ليها الزيت وبدات كتكب عاوتاني بالقرعه. واحد الساعه نسرين تعصبت قالت لها صافي. وبينوا لينا كونوس في هذه اللقطه هذه ماشي هي هذيك شافت فيها وقالت زعما كيفاش عرفتني راني كنخوي. قالت لها مالك، وهي تقول لها نسرين باش ما تعيقش بها قالت لها لا غير حيت اختك لا ديري بزاف راه خاص غير كاس ونص بركه. قالت لها كونوس هادشي اللي درت حتى انا. المهم في الاخر ما عقت بوالو، حطت القرعه ديال الزيت وبقات كتضحك عليها حيت عرفت فريمون هذيك الفطائر ولا دوك لي كريب غيجيو حالتهم بحالها بداكشي اللي دارت هي. صافي نسرين تقلقات بزاف وتوترات وهي تقول لختها كونوس صافي غير سيري انتي انا غنكمل. كونوس بقات كتضحك عليها قالت لها انتي غتقدري تكملي بوحدك؟ قالت لها غير سيري انتي وجدي الطبله وانا غادي نحاول نكمل البقيه لراسي. صافي كونوس بدات كتضحك عليها غير حسي مسي داكشي غير من التحت لتحت ومشات في حالتها كتسنى امتى غادي تجيب نسرين الفطائر الفوق الطاوله ووصال تغضب عليها حيتاش الفطائر غيكونوا ما فيهم ما يتكال. ولكن اللي وقع ماشي هو هادشي اللي وقع، كان مفاجاه وصدمه لكونوس عاود، حيت نسرين كانت شايفه بعينيها وشافت شنو دارت ليها. عرفت هذوك الفطائر ما غيصدقوش، الوغ حطاتهم في الجنب وخدمات وحدين اخرين جداد. فاش جات لعندهم جابت مع هذاك الطبسيل اللي فيه لي كريب. وصال فرحات بزاف وعجبها الحال. وكونوس واخا هكاك كانت عارفه باللي غادي يكون اما المذاق ديالهم خايب اما مهم ما يمكنش يكونوا هما هادوك، كانت واثقه من نفسها. في الاخر منين ضاقتهم وصال وهي تقول لنسرين قالت لها الفطائر جاو زوينين بزاف بنانين وعجبوها وبدات كتاكل فيهم. كونوس ما فهمت والو، بقات غير كتشوف فيها وهزات حتى هي وحده باش تذوقها وتعرف كيفاش دايرين هاد بنانين. وبالفعل ضاقتهم لقاتهم مزيانين عاديين كيف ما خاصهم يتصاوبوا. ما عرفتش كيفاش دارت ليها حيتاش فريمون خسرات ليها هي الدنيا. قالت بيزا عندها الزهر وتتعرف تقاد واخا يعني داكشي كله وقع. المهم هي ما شكاتش حتى شي حاجه يعني واخا لقات لي كريب مزيانين ما شكاتش حتى شي لحظه ان اختها تقدر تكون كتشوف وتقدر تكون عاودت داكشي. وهكذا غتنتهي الحلقه ديالنا. كنتمنى ان شاء الله تكون نالت الاعجاب ديالكم. حلقه اخرى ان شاء الله غادي نكمل لكم التتمه ديال هذا الجزء، شنو مازال كونوس غدير لاختها نسرين وكيفاش حتى نسرين غادي تصارحهم بالحقيقه وغادي تفضح كونوس قدامهم كاملين. المهم هادشي كله غادي نعرفوه في حلقه اخرى ان شاء الله. تهلاو ليا في راسكم وكنشكركم مره اخرى على التتبع ديالكم وحسن المتابعه. الله يخطيكم والى اللقاء.